الله يجازيك بالخير. السيد العمدة، السيد الولي، السيد الولي، كيف على هذا المشروع من ضمن المؤتمرات المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، وهذا من اهم المشاريع الصعيد مجال الرياضة ومنتزه على مساحة تاع 10 هكتار، العدد والعملاء في مختلف الانواع الرياضية اللي المشروع هذا كيف على انه الشركاء، كاين المجلس الجماعي، كاين المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، كاين وزارة الشباب والرياضة، المرافق اللي هي يعني وزارة جميع الانواع الرياضية. حتى شي نوع رياضي في مدينة الفرج ما يمكنش ما يلقاش واحد الفضاء اللي يمكن يمارس فيه الرياضة. هذا المشروع هذا تقريبا فيه 100 ممارس يوميا، بغض النظر على الباركور، كاين العاب الناس. الدولة اساسي توضع واحد يعني النظام داخل التطوير ديال، وهادو يعني بعض المقتطفات منه. اما الهيكله تاع التدبير عندنا المدير ديال المنتزه، وعندنا الوحدة تاع التظاهرات والانشطه الرياضية، وعندنا الوحدة تاع الصيانة. وهاد الصيانة راه السيد العمدة باش غادي يكون الصفة. L'entrée au terrain لما كيكون كاين هذاك الجامع، اي مراكشي جا يد عنده الحق، ولكن les terrains de sport، les terrains de foot، هذوك sont soumis à une procédure. ماشي كيما ياك، ها ها زكريا. الوطنية المدرسية. في اطار العمل الاجتماعي كاين اطفال. الله يرضي عليك. الصعيد العربي ولا الافريقي، trisomie 21 الرابعة. درتي السيدة. أنا السيدة العمدة راه خويرية. برافو. حنا ديما كوكا فوتي. واخا نجيبوها، نجيبهم، نجيبوها. جابوا لي، جابوا. صافي يعني نعاودي ثاني. كون عماك s'il vous plaît. Oui, oui. علوي. هلاك صافي صافي صافي. هلاك. زيد اخويا، شوف، اسمح لي، زيد واحد شوية، زيد واحد شوية، راك ضربتني، راك ضربتني اخويا، راك ضربتني. انا بغيت نشد كلشي، الله يهديك. الوالي عفاك. صوره مع السي ابراهيم. اجي سي ابراهيم. 60 سنة العام كاين، 60 سنة. السيد العمدة، السيدة العمدة، السيدة العمدة. ندخلوا الا ما كانش با ابراهيم، ياك ابو ابراهيم. بارك الله فيكم. قلت لك انا تقول لي عندنا مشكل، انا صبحت نقول. ماشي هنا. ما عرفتني شي. انا عارفه انا البينو. لا شير، لا لا. كلشي تيتصوب. لا شير. الله يطول عمرك. الله يشارك. نيتا دخلت. Un trou et on essaie de faire un trou. شو يضحك؟ زكريا. Les gens, comment ils vont faire leurs besoins? سير الحاجة سي خليل. يلا هاني معكم السينما. رجع الله، راه كاين اتساع وكاين. شوف شوف انا بدك التصويره كلشي رجع الله، رجع الله. علاوي انت العلاوي وانت رجع شوية الله، زيد زيد شوية خويا. يلا. راحة.